So هسا كمان نكتب class هنا بحيث انه instructions in main execute. So right here, write a class so that, oops، أنا غلطنا، so that the instructions given in main executes without errors. So here is the instructions هذول. فأول إشي بدنا نعرف شو ال class. هاي ال class اللي هي data type. So data type هون هي my c. بعدين اسم ال object هون واحد وهون اثنين، لأنهم بعدين يصير تصادم بالأسامي. هسا أول إشي بنعمله بدنا نروح نكتب ال class. فال class هي class my c، نفتح قوس ونسكر هذا القوس ونحط semicolon. هسا object 1، بلش هون اسم ال object وباخذ بيعدي لل constructor data من character. So we have to have a character data member. So we go on private, oops, نحط نقطتين char، بنحط اسمها c. بدنا نعرف ال constructor لهاي لأنه overloaded، في واحد تاني هي هون كمان. فنكتب public اسم ال class my c. طبعا فيش return data type ال constructor، بنحط char a، نعمل member initializing list اللي هي c a زي هيك، member initializing list هالمرة. فنعمل زي هيك، خلاص ما بدناش نعمل اشي تاني. هسا ننزل للثاني كمان، هذا object 2 اسمه class my c، يعني في داعي نكتب class ثاني object 2، وال data members هون اللي هم شكلهم double أو float، فنختار أي واحد منهم. فنروح نحط data members private، وال data member بنحطهم float x y. هسا ال constructor overloaded, so we have to write another constructor public. طبعا ال function signature بيختلفوا، طبعا هاي ال function signature لأنه فيهاش return data type، تلاحظ. فهون my c ونحط float a float، oops، float b. لاحظ هسه نعمل كمان member initializing list. So we write x a، طبعا list فيها semicolon، فيها فاصلة لأنها list زي هاي parameter list، شايفها هون. ونروح لهون نكتب y B. طبعا هاي empty brackets، لا نسوي اشي. هسه نروح على ال instruction هاي. تلاحظ هون أول اشي object، هذا ال object، well، احنا المفروض عملناها هون، هاي dot وهاي error، لأنه هذولاك ايش؟ dynamic objects. So نطلع هون أول وحدة هاي فيها dot، أول استدعاء لهاي ال function. هاي ال function لازم تعيد reference، لأنه function 2 لازم نستدعيها ب reference. Okay، بس هون كمان بنحط هاي reference من dot وهاي سهم. Okay، fun2 نستدعيها ب pointer، بس هاي نستدعيها ب reference. من هاي استدعيناها ب reference، لأن object 1 مثلا هو إيش؟ reference. وهذا من object 1 is static، خلينا نكتبها هون static object، وهذا كمان static object، يعني بنخزن على static memory أو stack static أو compile time object. هسه بنروح لنستدعي function 1، فنروح نكتب object، I mean fun شو بتعيد؟ بتعيد pointer، so data type لل pointer هو myc myc، ولو تعيد pointer لازم نحط star هون. هي fun 1 ما بتاخذ ولا اشي. هسا بدها تعيد a pointer، so it has to return. بنحط هون ايش؟ this without star. تلاحظ هون فيش star، حطينا هون star بما انه احنا نعرف انه ال current calling object ممثل ب this. طبعا هو معرف، هذا ال object معرف خارج ال class، صح؟ فهو غير معرف، فخلقوا this ليمثل هذا ال object اللي هو المستدعي الحالي. تتذكر حكينا انه عندك طابور من الزبون، وال class اللي هو الكاشير بيخدم واحد ورا الثاني، فهون return this. فنعمل طبعا this pointer. هسه الثانية شو بتعيد؟ fun2 لازم تعيد reference. ليش؟ لأنه fun1 تستدعى ب reference. فنروح نكتب هون my c، طبعا هاي ampersand fun2، هاي نسينا نحط فيها واحد، هاي fun2، نفتح قوس سكر قوس، بدنا نعرف ال body لل function. هسه ما فيها شي، الجمل فارغة، عمل فيها شي. return طبعا reference بده يكون في star، I mean star yeah, this. لاحظ هذا reference، هون ampersand، هذا pointer، هون star. هسه well المفروض هسه جاهزين. خلينا نشوف في أخطاء ولا عندنا خطأ. إيش هو هذا؟ إيش بيحكي؟ expected semicolon، نسينا semicolon هون. run run، well هسه اشتغل بدون أخطاء. شكرا.